يومين يا تغريد. وش سبب طلب الطلاق من زوجك؟ ماجد يا شيخ لا نام قام يشاخر، تقول دقيقات ونايمة جنبك، وانا يا شيخ اكره ما عندي الشخص اللي يشاخر. ما انام يا شيخ الا لين يقوم. وبس؟ هذا سبب طلبك للطلاق؟ ايه يا شيخ، وبصراحة ما اقدر اعيش معه. لا، هذا سبب غير مقنع وغير مقبول وغير مشروع اصلا. يا شيخ ما عاد اقدر اتحمله، تصدق. انا تاني ضريت كيف ضرتي. انا تاني سوبريت. شيخ يا شيخ خليك معي شوي الله يطول عمرك. الكلام اللي هي قالته صحيح ان عندي شخير، لكن مو لهالدرجة، هي بالغت شوي يا شيخ. لا ما بالغت. انت ما تستحي انت يا شيخ بس السالفة ولا تقاطعني. سم. بنات الناس ما هي لعبة عندكم تشاخرون عندهم، يعني ما تخاف الله.